يا الله، السلام عليكم شباب. وصول وجبة طير حب، rainbow بنفسجي وموف، طيور صحة ونظافة، تبزير عراقي، محلقات باسم صديقي، طيور كلهن محلقات عراقيات، طيور شغالة وجاهزة من كل شي. بيهن بنفسجي تقريبا 10 زواج هيجي، والبقية موف، موف قليل، بنفسجي أكثر. سعر الزوج البنفسجي 55، 55، يعني أرخص من المستورد، والطيور تبزير عراقي ومحلقات عراقي. وسعر الموف 35. مكاني بغداد، الحسينية مال راشدية. الرقم مالتي راح اخليكم اياه بالوصف. اضافة للرقم موجودة قنواتي الاولى والثانية، قناتي الاولى الخاصة بالبيع والشراء، قناتي الاولى الكبيرة، وقناتي الثانية الخاصة بالبلابل. اللي يشترك بيهن نتشرف بيه. وهاي الطيور قدامكم، طيور نظيفة، صحة ونظافة، خير من الله.